نفسك تعرفي وصفة البيج ماك اللي قلب السوشيال ميديا والتيك توك واليوتيوب؟ تعالي أقولك تعمليها بطريقة سهلة ولذيذة وتتاكل أكل ازاي على طريقتنا ووصفتنا في قناتنا، قناة تيسير أبو دهب. بس اوعي تنسي تفعلي جرس الاشتراك وتتابعينا عشان يوصلك كل جديد على قناتنا. ويلا بينا نبتدي. اول حاجة هبتدي اجهز عشان اعمل المايونيز، وهبتدي اضيف نص كوباية من المايونيز في بولة او في طبق غويط، وهضيف عليهم 3 معالق كبار من المستردة ومعلقتين كبار من عسل النحل بالشكل ده. وهبتدي اضيف معلقتين كبار من الخيار المخلل متقطعين قطع صغيرة، وهبتدي اضيف التوابل: ربع معلقة صغيرة من البصل البودرة، وربع معلقة صغيرة من الثوم البودرة بالشكل ده، وربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، وياريت يا بنات يكون ناعم وده أهم حاجة، وربع معلقة صغيرة من البابريكا وهي معلقة واحدة اللي بعاير بيها التوابل كلها، ونص معلقة صغيرة من الملح. بعد كده هبتدي أقلب المكونات دي كلها على بعضها كده كويس جدا بالمضرب اليدوي كده، وبعد كده هبتدي أشيلها على جنب. بعد كده هبتدي احضر البصل المكرمل. هبتدي اجيب طاسة اضيف فيها معلقتين كبار من الزيت، وهستنى لحد ما الزيت يسخن، وبعد كده هبتدي اضيف بصلتين متوسطين متقطعين شرايح وطبعا مغسولين كويس، وابتدي اكرمل البصل مع التقليب. بعد كده هبتدي اضيف الملح حسب الرغبة، يعني على حسب رغبة الملح في الاكل بالنسبة لك، وابتدي اقلب البصل كده لحد ما يتكرمل معايا بالشكل ده والمية تنشف. هبتدي اضيف شوية مية صغيرين وابتدي اقلب من وقت للتاني بالشكل ده لحد ما كله بالشكل ده يبقى متكرمل معايا زي الكراميل كده. وكده احنا كرملنا البصل بالشكل اللي انت شايفاه ده. هبتدي اضيف مكعب من الزبدة وابتدي اقلب فيه لحد ما يدوب خالص. بعد مكعب الزبدة ما داب خالص هبتدي ارفع الطاسة من على النار. بعد كده هبتدي اجيب عيش التورتيلا الحجم الصغير، وابتدي اجهز كيلو من اللحمة المفرومة، واجيب من عيش التورتيلا رغيف وابتدي افرد عليه بشكل متساوي اللي هو داير ما يدور كده. اجيب قطعة لحمة بحيث ان انا اقدر اوزعها على كل رغيف العيش، وابتدي افردها بالتساوي كده زي ما انتي شايفة. توزعيها بالشكل ده وتكون طبقة اللحمة طبقة خفيفة جدا عشان تستوي معايا بالشكل ده. وزعتها خلاص، هبتدي ارش رشة ملح صغيرة، وهبتدي ارش رشة فلفل اسود ناعم بالشكل ده. وبعد كده هكمل بنفس الطريقة في كل العيش. اول حاجة هبتدي اجيب مكعب من الزبدة داب معايا خلاص. هتبتدي تضيفي العيش التورتيلا من ناحية اللحمة لحد ما اللون يتغير معايا ويستوي تماما، وهتبتدي تضغطي عليه بالشكل ده لحد ما اللحمة تستوي خالص كده. خلاص اللحمة استوت، هبتدي اقلبها الناحية التانية واضيف عليها شرايح جبنة موتزاريلا بالشكل ده، واستنى لحد ما الجبنة تسيح معايا. وبعد كده هبتدي اضيف الصوص اللي انا عملته وابتدي اوزعه كده، وابتدي اضيف البصل المكرمل بالشكل ده وهوزعه كده. وبعد كده هقفل على الجنب التاني بالشكل ده زي ما انتي شايفة، وهبتدي احمر من الجنبين على الجنب اليمين والجنب الشمال. وهتكرري نفس الموضوع في كل العيش اللي عندك بحيث اللحمة تستوي كويس. ولما تستوي معايا خالص هبتدي ارفعها من على النار، وهكون مجهزة شوية خس أو كابوتشي أو أي حاجة خضرة كده، أو على حسب ما بتحبي بقى. تحبي تضيفي مثلا خيار شرايح، بتحبي طماطم، بتحبي أي خضرة معاه، ويبقى معايا بالشكل اللذيذ اللي انتي شايفاه ده. وبألف هنا وشفا عليكم يا متابعيني، متابعين قناة تيسير أبو دهب. ودي كانت وصفتنا النهاردة، وصفة البيج ماك. وعشان تشوفي كل جديد تابعينا وفعلي جرس الاشتراك عشان يوصلك على قناتنا كل جديد وكل وصفة جديدة ومميزة على قناتنا، قناة تيسير أبو دهب. وباي باي يا حلوين.